زواج مبارك إن شاء الله. شكلك زي القمر وانت مبلوجة. فجأة كل حاجة اختفت. زي ما يكون ربنا عايز يعوضني عن كل اللي فات. شد حيلك. مش قادر اتخيل ان انت ممكن تخوني. اوعي تكوني لسه بتاخدي الدواء الزفت بتاع الاكتئاب ده. هقتله. كلهم فاكريني مجنونه. وديني ما مشيت من هنا لصرخ ولم عليك الدنيا. انت مجنونه مجنونه. اشرف منى. اشرف مش موجود. اشرف ده ملهوش وجود. انت مش فاهمه ولا انت بتستعبطي؟ يا دي اشرف اللي اخترعت قولنا ده. انتوا عايزين تجننوني؟ اشرف ابني ميت بقاله 3 سنين.